بالتعاون للشاعر إبراهيم العزة. يقال كانت قرية معمورة بأهلها وبالغنى مغمورة، فنبض النبع ومات الزرع وغلب الحزن وسال الدم. فقالت الشيوخ للشبان: الأمر سهل وهو في الإمكان، نقيم سدا فيه نحفظ المطر ومنه نروي زرعنا على قدر. فاستحسنوا مقالهم جميعا ونهضوا للشغلهم سريعا، فأينعت حقولهم بالكد وغرد الشلال فوق السد. يلا التعاون للشاعر إبراهيم العزة. يقال كانت قرية معمورة بأهلها وبالغنى مغمورة، فنضب النبع ومات الزرع وغلب الحزن وسال الدم. فقالت الشيوخ للشبان: الأمر سهل وهو في الإمكان، نقيم سدا فيه نحفظ المطر ومنه نروي زرعنا على قدر. فاستحسنوا مقالهم جميعا ونهضوا لشغلهم سريعا، فأينعت حقولهم بالكد وغرد الشلال فوق السد. جميل والله، ما شاء الله.